شوف، في هذه الدنيا كاين الناس الطبيعيين والناس الموهوبين، c'est normal وحاجه باينه. بصح حنا مالفين يقولون باللي دزاير مقبره المواهب، دزاير ما فيهاش مواهب، حتى وتكون موهبة في الجزائر، جزائرنا الحبيبة تدفنها. You know what I am saying؟ وانا نقول لكم باللي الجزائر عندها كل الحق في انها تدفن هذه المواهب، خاطراكش المواهب اللي عندنا احنا والمواهب اللي في العالم مش كيف كيف. المواهب اللي في العالم تلقاه انسان موهوب، معناه انسان متميز، معناه انسان عنده مهارات. بصح المواهب اللي عندنا احنا، ما عندناش مواهب، عندنا حارقين، عندنا مهابل، عندنا مواهب جزائرية نائمة لعن الله من ايقظها. على هذيك في هذا الفيديو جبت لكم اخر ما يكون في المواهب، جبت لكم ربع مواهب وسبحان الله من وهب لهم هذه الموهبة. الموهبة الاولى ديدين كادير كلاش، ملك الكلاش والقصف. الموهبة ال deuxième شفيق الجيجلي، متعدد المواهب. الموهبة الثالثة بويكا المزبرة. الموهبة الرابعة الكهل الصاعد مريقلة. So بلا ما نطول عليكم في المقدمة، نشوفوا هذه المواهب. Let's do it, let's go. You want some more of this, bitch? I whip the baddest bitches quick to socializing with the baddest bitches. Went from a bucket to a rat. هيا branchi عقلك وشد روحك مليح، خطرك رانا رايحين نبداو بالموهبة الأولى اللي هي موهبة القصف العشوائي. مولا هذه الموهبة هو كادير. كادير هذا تبان لي من الفيديوهات نتاوعو في الانستغرام انه الحلم نتاعو ولي rappeur. كي شاف روحو كبر وفاتو train مش راح يحقق الحلم نتاعو، direct activa الخطة باء اللي هي انه يكلاشي اي حاجة تراه عيناه، حرفيا كيما راني نقول لك. كي يكمل ال clash نتاعو اللي فيه كلمات عشوائية ما عندها حتى علاقة بالموضوع، يختمها ابب اب اب اب. هذه هي الموهبة نتاع حبيبنا كادير. هذا clash Coupe d'Afrique، يا Coupe d'Afrique انتيا ماشي Coupe d'Afrique، انتيا Coupe du monde. حنا ما عندنا ما نديرو بيك وتخلصوها واحد بواحد، ومازال انتيا كاس تاع بلاستيك أب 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 أب. اني نقول لك كادير ما خلاش حاجة ما كلاشيهاش، كلاشا العباد نتاع سيدي ربي كل، كلاشا المشاهير نتاع l'Algérie كل، ومن بعد تفاقمت الامور ولا يكلاشي في الحوايج العشوائية tellement خلاصوا له العباد، ولا يكلاشي في السركاله، يكلاشي في الدراهم، يكلاشي في البحر، كلاشا الايام، ومن بعد تواسات الامور وتدهورت حتى نكلاشا روحه. هذا clash الكادير الروحي ياك، هذا clash للسركالة، هذا clash للشعب، هذا clash للدراهم، هذا clash لليام. يا ليام راكم تجروا كي تي ماكس كي كازاواكي. Tellement ال compte انستغرام تاع هذا البنادم مليان ب les clashs، ما قدرتش نحسبهم. حبيبنا بديت نشك فيه انه كان ما يديرش les clashs و les vidéos تجيه ازمة قلبية. حبيبنا حاط في راسه انه كان ما يطلقش les vidéos يحسبوا ربي، حاط في راسه انه الفيديو ال clash واجب منزلي، كان ما يديروش يعاقبوا الاستاذ. Take it easy man, relax. راهم قالوا لي باللي كادر ماهوش محبس من les clashs حتى يدي ربي امانته. So بعد ما شفنا الموهبة الاولى، نعرفكم بالموهبه ال deuxième. Look at this. شوفوا الصوت هذا، دوك خاصني نوقف عليه وندور يديا وما نخليش روحي نطيح. هذا هو شفيق. شفيق متعدد المواهب، المواهب الحركية والبهلوانية. You know what I am saying؟ كيفاش رايح نبداها لكم؟ شفيق يحب الطبيعة، يحب الحركات. قال لك ينوض على 4 تاع الصباح غير به يطلع للجبل ويخترع حركة يصورها يطلقها في الانستغرام ويرجع يرقد. شفيق افكاره ما تخلصش، كل يوم فكرة جديدة، كل يوم بحركة جديدة، عنده تفكير خارج الصندوق. شوفوا زوج بيطاجي ديال الشيكولا، شوفوا كيف نفلقهم. ها فلقتهم، ها شفتوهم. نسيت نقول لكم يا اخي، قلنا باللي كادار الحلم نتاعو يكون rappeur. الحلم نتاع شفيق بسيط مسكين، الحلم نتاعو انه يولي عسكري، يا sergent ولا كابران، بصح مستواه الدراسي ما سمحلوش انه يدخل للعسكر. على هذيك حاب يوري للناس مواهب نتاعو ويثبت للناس باللي المستوى الدراسي ما يهمش، اللي يهم هو المواهب اللي في الانسان. المهم رانا لحقنا للموهبة ال troisième، الموهبة العظمى، آخر ما يكون في المواهب، الموهبة النادرة، بويكا سليمان المزبرة. شغل بويكا مكوبلي مع روني كولمان. راني نحكي لكم على أقوى لاعب كمال أجسام في العالم، بويكا سليمان المزبرة. Look at this. ميكو قوة تتكلم شيكي هاي. سليمان هنا راه يمارس في كمال الأصوات، ماهوش يمارس في كمال الأجسام. رفع الأثقال، رفع الأصوات. Bacana Messi, olha meio que missa, che mi gridi signora Gamosto. Sì, signore, buoni camiso. قال لك بعد هذا الفيديو الشركة اللي تورنات فيلم سجين تتواصل مع سليمان المزبرة باه تعطيه دور في الجزء الجديد. تيك توك ايش حاسلكم يلا ضربت روحي بالمزبرة دروك يلا يلا كوبا كي هبال دروك حسنها ضربت روحي بالمزبرة من الدم قاعد يزعل. هذا وين فهمت علاه سماوه سليمان المزبرة، يحفف بالبوشية. قال لك خطرة سليمان دار فيديو وهو يحفف وطلقوه في التيك توك. قال لك التيك توك اعتبروه فيديو اعمال عنف ومحاولة انتحار. هو مسكين كانت نيته غير يحفف. رانا لحقنا الموهبة الأخرى، هذه الموهبة نادرة، الموهبة المفقودة، عمي مريقلة المعروف بال moustache نتاعو والنظارات. المهم عمي مريقلة كهل pro max. الموهبة نتاع مريقلة مختلفة شوي على الاخرين. قال لك مريقلة موهوب بالفطرة، مونتاج وتعديل فيديوهات يمشي له في الدم. عمك الاعزب مول 406 série 2002 كي تضربوا السخانة ويحكموا ال vide على الزوج تاع النهار في الصيف. So my brothers، انا هو لازلو والمحتوى نتاعي ردة فعل على المواضيع في السوشيال ميديا. Shit، راني نقصر برك، انا هو الاندرتيكر نتاع السوشيال ميديا. شوف اي موضوع مشكوك في امره، اي حاجة غريبة، اي حاجة ما عجبتنيش في السوشيال ميديا، تيك توك، انستغرام، يوتيوب، راني رايح نهضر عليها. هيا شد روحك مليح و abonner باه يلحقوك الفيديوهات نتاوعي. See you next time، let's go.